السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم في صفحتكم وفي قناتكم وفي محلكم، محل اثاث ثقة. خوتنا كيما راكم تشوفوا اليوم جبنا لكم حاجة شابة، اليوم جبنا لكم هذا التشكيلة تاع les tables salle à manger. خوتنا حاجة الله يبارك، خوتنا حاجة ما شاء الله. les tables salle à manger راهم معروفين في محل اثاث ثقة ومخدومين كامل en bois hêtre. خوتنا راهم كامل en bois hêtre، وهاد les tables salle à manger ما جبتهمش وحدهم خوتنا، جبتهم بيهم بهاد les services. حاجة الله يبارك خوتنا، حاجة ما شاء الله. les tables salle à manger تاعنا اليوم ما راهمش وحدهم، وراهم ب les services تاعهم، راهم ب les services تاعهم. la table salle à manger راهي مخدومة كامل en bois hêtre، هنا راهي بال 45 خوتنا، حاجة الله يبارك، حاجة ما شاء الله. شوفوا la finition تاع ال bois hêtre، شوفوا la finition تاع le bois hêtre. هذه راهي في ال six chaises خوتنا، les pieds تاعها ما نحكي لكمش، حاجة الله يبارك ب sculptage، حاجة ما شاء الله كيما راهو باين امامكم في ال six chaises، حاجة ما شاء الله. la chaise تاعها راهي capitonnée خوتنا، la chaise تاع la table راهي capitonnée وصحيحه الله يبارك، حاجة ما شاء الله. هاد la table خوتنا وحدها كانت تدير 12 مليون 800، 12 مليون و800. الان جبناها لكم بال service والسعر بقى هو هو 12 مليون و800، تديها بها بهاد le service. حاجة الله يبارك خوتنا، حاجة ما شاء الله. 12 مليون و800 بها بال service تاعها. اللي حاب يحجز يتصل بينا على الارقام اللي ظاهره في الاطار الاحمر، والتوصيل راح يكون مجانا عبر 58 ولاية. توصيل راهو مجاني عبر 58 ولاية. la table ما شاء الله خوتنا، وما راحش تديها وحدها، راح تدي le service معاها، راح تدي ال service معاها. هكذا خوتنا نروحوا نشوفوا une autre table خوتنا، طابله جديدة، طابله واحدة اخرى، موديل واحد اخر خوتنا. هذه راهي في الشكل الدائري في ال quatre chaises وفي الشكل الدائري خوتنا، هذه راهي في ال rond، حاجة الله يبارك. وشوفوا الزجاج تاعها هنا خوتنا، يعني la finition تاع الزجاج ما شاء الله، حاجة الله يبارك خوتنا. وشوفوا sculptage تاعها من الداخل، من عفوا من تحت خوتنا، شوفوا sculptage تاعها من تحت، حاجة الله يبارك، مخدومة بطريقة عصرية وعصريه جدا. هذه راهي في ال quatre chaises، شوفوا la chaise تاعها، la chaise تاعها ما نحكي لكمش، حاجة الله يبارك. l'encadrement تاعها كامل راه en bois hêtre، حاجة ما شاء الله بال capitonné، ال capitonnage تاعها راهو anti-tache خوتنا. هذه كما قلت لكم راهي في ال quatre chaises، السعر تاعها 10 ملايين و800 بها بال service خوتنا، 10 مليون 800 بها بال service تاعها، 10 مليون 800 بها بال service تاعها. خوتنا نروح نشوفوا طابله واحدة اخرى، هذه راهي في ال carré، كذلك راهي في ال six chaises، حاجة الله يبارك، حاجة ما شاء الله. هذه راهي في ال six chaises، حاجة الله يبارك، حاجة ما شاء الله. والقاعدة تاعها راهي en bois، هذه راهي مخدومة كامل en bois hêtre، راهي مخدومة كامل en bois hêtre. و la finition تاعها ما نحكي لكمش، la finition تاعها حاجة الله يبارك. شوفوا la chaise تاعها كذلك راهي بال capitonnage فيها وفي الظهر خاوتنا، في المقعده وفي الظهر، حاجة الله يبارك. l'encadrement تاعها راهو en bois hêtre، حاجة ما شاء الله. السعر تاع هاد la table خوتنا 12 مليون 800، 12 مليون و800 بها بال service والنقل مجاني ل 58 ولاية، بها بال service والنقل مجاني عبر 58 ولاية. وراح تدوا معاه هذا ال service خوتنا اللي خرج عليها، حاجة الله يبارك، ب 12 مليون و800 بها بال service تاعها. نروحوا طابله واحدة اخرى، هذه كذلك راهي في ال quatre chaises خاوتنا، حاجة الله يبارك. هذه راهي في ال quatre chaises. وشوفوا الحاجة اللي تميز هاد la table هو هاد le pied خاوتنا، carré كبير خشين الله يبارك. هذا دليل على انه la table تاعكم صحيحه بزاف، هذا دليل على انه la table تاعكم صحيحه بزاف. هذه راهي قاعدة زجاجيه، وهذا الزجاجة خوتنا démontable، يعني تقدروا تستغناو عليها. في ال quatre chaises حاجة ما شاء الله. هذه راهي مخدومة كامل en bois hêtre، مخدومة كامل en bois hêtre، حاجة ما شاء الله، يعني الخشب الزان خاوتنا. وكالعادة بها بال service تاعها، هذه راهي بها بال service تاعها 8 مليون 800، 8 ملايين و800 بها بال service تاعها خاوتنا. هاد la table كانت وحدها دير 8 مليون 800، الان زدنا لكم ال service خاوتنا والسعر بقى هو هو، تدوها بها بال service تاعها 8 ملايين و800. والنقل مجاني عبر 58 ولاية. النقل مجاني عبر 58 ولاية. اللي حاب يحجز ولا يستفسر يتصل بينا على الارقام اللي ظاهره في الاطار الاحمر خوتنا. وشوفوا la chaise تاعها، la chaise تاعها بزاف صحيحه خوتنا، حاجة الله يبارك. la chaise تاعها ما شاء الله حاجة بزاف صحيحه، راهي ب les lames هنا خوتنا، فيها six lames كيما راكم تشوفوا، حاجة ما شاء الله. هذه راهي كامل en bois hêtre خوتنا، هذه راهي كامل en bois hêtre، حاجة بزاف solide خوتنا وحاجه bien finie. في محلات الثقة تلقاو la solidité وتلقاو la finition وتلقاو السعر خوتنا، وتلقاو كذلك السعر، يعني السعر جد اقتصادي، حاجة ما شاء الله. ب 8800 تدي هاد la table ونزيدوا لك ال service اللي راك تشوف فيه، ونزيدوا لك هاد le service اللي راك تشوف فيه. نروحوا للطابله الاخيرة، نروحوا للطابله الاخيرة في ال six chaises. هذه راهي في ال ovale خاوتنا، هذه راهي في ال ovale، قاعدة زجاجيه في ال six chaises، حاجة ما شاء الله مخدومة كامل en bois hêtre خاوتنا، مخدومة كامل en bois hêtre وقاعدة زجاجيه، والزجاجه تاعها خوتنا démontable، يعني تقدروا تستغناو عليها، حاجة الله يبارك مخدومة كما قلت لكم كامل en bois hêtre في ال six chaises، حاجة ما شاء الله. وهي لك la chaise تاعها، la chaise تاعها راهي جاية inclinée خوتنا، عندكم القاعدة بال anti-tache، يعني المقاعده راهي بال anti-tache، اي tache غير ب lingette وتنحى. وعندكم هاد le motif اللي جاي ف la chaise خوتنا، حاجة الله يبارك. وكذلك عندكم هذا le motif اللي جاي، يعني في اللي جاي في ال pied تاع la table خوتنا، اللي جاي في ال pied تاع la table، حاجة الله يبارك. و la table تاعكم راهي م renforcée، عفوا la table كيما راكم تشوفوا خوتنا راهي م renforcée من الفوق ومن التحت، حاجة الله يبارك. عفوا راهي م renforcée، عفوا و la table تاعكم راهي م renforcée من التحت، ما شاء الله خوتنا كيما راكم تشوفوا. السعر تاع هاد la table خوتنا راهو ب 10 ملايين و800 بها بهاد le service، 10 مليون 800 بها بهاد le service خوتنا، 10 مليون 800 بها بهاد le service، حاجة ما شاء الله. اللي حاب يحجز ولا يستفسر يتصل بنا على الارقام اللي راهي ظاهره في الاطار الاحمر، يتصل على الارقام اللي راهي ظاهره في الاطار الاحمر خوتنا. وما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم وصحة شريبتكم، سلام.